السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم جوج انواع ديال السفوف ديال السلو، وبجوجهم الحمد لله صحيين. هنايا عندي اللوز محمر اللي حمرته بالجلده، ما كنحيدش ليه انا جلده، كنحمرو في الفران بالجلده ديالته، من بعد كنطحنوه على هذا الشكل. انا ما كنبغيش يكون منيل، كنبغيه يبقى شويه مهرمش، غير كيتهرمش، المهم كتحسي بباقي اللوز ولكن ماشي غبره، لا. عاد درت الزنجلان اللي تا هو محمر ومطحون، درت النافع. هنا عندي إيلان تا هو كذلك حمرته وطحنته. وعاد غادي ندير هنايا حبة حلاوة، وغادي ندير كذلك الدقيق اللي حمرته. هذا تا هو، ها هو بحال هكا. المهم دقيق محمر، دقيق انا استعملت النوع زوين صحي، ما استعملتش الفورس. واللي بغا كيقدر يستعمل الشعير، كيقدر يستعمل هذا الشوفان. كنت شحال هذا صراحه كنت صوبت معكم واحد السلو بالشوفان، تا هو صراحه كيجي غزال بزاف. اللي بغات الوصفه ولا هذا تدخل في القناه ديالي وغادي تشوف الفيديو. المهم هنايا قبت زدت القرفه، وهنا غادي ندير الكاوكاو اللي تا هو كذلك حمرته في الفران، وقبت نقيته من داك الجلود وطحنته على هذا الشكل هذا. المهم القياس عينكم ميزانكم، انا ما كنديرش زعما العبار بالضبط، انا غير كنحط عيني ميزاني، وعلى حسب ملي كنخلط. الا كانت ناقصاني شي حاجه بحال ما كنذوقها، الا جاتني ناقصه شي حاجه كنعاود نزيد، اما النافع حبه حلاوه ولا القرفه، ولا مهم على حسب شنو انا اللي باغا. واحد القضيه، الزنجلان طحنته، ولكن غادي نخلي واحد شويه كنلوحو بحال هكاك صاين. وهنايا درت زويته بلديه غادي كنشريها من كوسكو، وكذلك غادي نحلي بالعسل تا هو كذلك خديته من كوسكو. هادو هما باش غادي نجمع انايا السلو. وكما غادي تكونوا لاحظتوا باقا ما درتش زريعه الكتان، هذيك راه حتى تنجمع المكونات كاملين ونخلطهم، عاد هذيك الساعه غادي نضيفها. وما ضفتش الكوزه، ها نتوما دابا يلا غادي ندير زريعه الكتان، وهذه كناخذها من والمارت هكا مطحونه، كتعجبني الصراحه، كتجي زوينه في السلو. وغادي نبقى بحال ما كنخدم مزيان داك السلو. وما درتش الكوزه البنات كما قلت لكم، ما درتهاش. كاين اللي بغى يديرها راه يديرها، ولكن انا تفاديت نديرها. هاد التمر هذا رقدته ليله كامله في مزهر، شوفوا كيفاش كيولي هكا رطب. دابا غادي نطحنو في الطحانه تيولي بحال العجينه، ومن بعدها غادي نخلط به السلو. هذا غير سلو شويه تاع السلو عادي، ما غاديش ندير فيه الطحين، وما غاديش نحليه بالعسل، غنحليه غير بالتمر ومزهر. هذا هو. ما السلو الاخر انا وريتكم الطريقه ديالو. هذا غادي نزيد فيه حتى سميتو هذاك الشوكولاط، حتى الشوكولاط، وصافي غادي نحلي غير بهذا بالتمر. هنايا عندي الكاوكاو محمر مطحون، اللوز محمر مطحون بجلودو، عندي سما الجنجلان، نافع، داك حبه حلاوه، النافع، إيلان، وعندي ماشي هنايا، انا غادي ندير زريعه الكتان، وغادي ندير القرفه وصافي. وغادي ديك الساعه غادي ندير تازويته بلديه باش نجمع. دابا غادي ندوز، غادي نطحن الشوكولاط. هذيك الطحانه كانت طحنت فيها غير جنجلان والنافع حبه حلاوه. هذا هو الشوكولاط اللي غادي نستعمل، هذا شوكولاط زوين صحي، كيعجبني بصراحه، التذوق ديالو زوين. المهم انا غادي ندير هنايا في هاد الطحانه هذه ديال القامه، غادي ندير فيها واحد، نقولوا واحد الكاس، المهم على حسب كل واحد شنو باغي، الكميه اللي بغا. انا مهم غادي ندير غير واحد الكويس بحال هكا ديال اتاي. غادي ندير هادو تشيبس، هاد الشوكولات تشيبس، وغادي نزيد عليه هاد الشوكولات هذا باودر غبره، هذا حتى هو زوين. تا هو راه صحي، راك عارفين الشوكولاته الدارك تيكون صحي. وما علينا، هاد جوج مكونات هادو خديتهم من والمارت، بالنسبه للناس اللي في امريكان وباغي ياخذهم راه كاين هنا في والمارت. صافي دابا غادي نطحنهم مزيان، ومن بعدا غادي ندوز نخلط السلو ديالي. وغادي المهم خليكم مع الفيديو، غادي نوريكم ان شاء الله الطريقه كيفاش.
صافي هنايا خديت واحد القصرية وبديت كنحط فيها المكونات ديالي كيما قلت لكم، يعني فيها اللوز محمر بالجلود ديالو محمر في الفران ومطحون، والكاوكاو كذلك، والنعناع، حبة حلاوة. وفيه دابا ضفت زرعة الكتان اللي كناخد حتى هي من والمارت، ودابا غادي نزيد حتى داك الشوكولات اللي كنت طحنت، وغادي نزيد كذلك القرفة، ودابا غادي نضيف حتى التمر اللي كنت رقدت في مزهر، ها هو طحنته كيجي على هذا الشكل هذا. غادي المهم غادي نضيفو كامل في الخليط ديال السلو، عاد من بعدا غادي نزيد شويه تاع التزويته بلديه. السلو خاصو يتدلك مزيان، ومن بعدها غادي نشد غير واحد الكميه قليله وغادي نديرها على شكل كويرات، حقاش داك التمر علك ليا السلو. انا اللي بغيت بهذه الطريقه هذه باش منها نصاوب هذاك انرجي بول. هانتوما غتشوفوني انا بديت كنشد واحد شويه باش كنلولبهم على شكل كويرات، وعاد غادي نفذهم في الكاكاو الباودر اللي كنت حطيت اللي درت في الخليط نيت. هانتوما هادوما الانواع ديال السلو كيجيو على هذا الشكل. هذاك السلو اللي بالشوكولاط تيجي على هذا الشكل هذا بحال هكا قهوي، والاخر كيجي بحال ما هكاك على داك الشكل. صراحه بجوجهم زوينين، صراحه بجوجهم واعرين كيجيو طوب. عاده دوك الكويرات اللي صوت بحال هكا هادو مثلا لحساب السحور، واحد كيفيق يعني راه كيبغي يشرب غير كويس داتاي ويدير واحد وحيده هكا في فمو وصافي. المهم داكشي اللي بقى ليا رانا طرفتو، الشي الاخر خليته الدراري ياكلوه. يو بصحتكم وراحتكم ورمضان كريم.